خوتي المغاربه، اللي مازال ما فاقش خصو يفيق ويعرف بانه هاد الاعداء وهاد النظام اللي في الجزائر هو اللي باغي يقسم لينا البلاد ديالنا. اما المرتزقة لا شيء، مرتزقة عبارة على ميليشيات مسخين جراثيم، ما عندهم لا قيمه، ما عندهم والو، مجموعين من جميع الدول اللي هي في الساحل ودايرينهم في تندوف. لا شيء، مرتزقة لا شيء، مرتزقة لا شيء. ولكن ها هما الناس اللي كنا كنداوكو معاهم، هما هادو. نعم اخواني المغاربه، والحمد لله انا كنشكر نهضة بركان، هذا الفريق، ها السلام ديالكم نهضة بركان، الفريق ديال نهضة بركان، ها السلام ديالكم.